السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا في صحة جيدة. مرحبا بكم في شهيوات داري. غنشارك معكم هنا الطورطيه. جبت المحكه ديالي، عندي 3 ديال القرعات، 2 بطاطات، عندي 2 خيزويات اللي هما جزارات. غنحكهم في الجهة اللي غليظة، غنديرهم في هذيك اللي عينيها واسعين. بسم الله. غادي نحك هاد البطاطا. هاهي كيفاش ولات. هذاك الطريف اللي صغير واخا نضربو على يكون صغير ماشي مشكل، ملي كنحكوها كتجي بحال الشكل ديال الشعرية الصينية. غنجي هنا غادي نعصرها من داك النشا ديالها اولا الماء، المهم نقول له النشا واللي كيقول له الماء. نعصروها مزيان باش هذاك الماء ما كيوليش احمر، البطاطا كتولي حمراء. وهذاك النشا دابا ندير عليه شي فيديو حتى هو راه كيصلح. ونعصروها مزيان. غادي نستمر هكايا في التعصار ديال هاد البطاطا اللي حكيت. هي كيفاش جات. هنا غادي نحك دابا عاوتاني خيزو اللي هو الجزر. ما غنديروش في ديك الجهة اللي درت فيها البطاطا، نديروه في الجهة رقيقه حيت هو قاصح، نديروه رقيق. صافي غادي نبشروه مزيان. حتى هو كيفاش جاي رقيق. الا حمرناه المهم شحرناه. هنايا ساليت خيزو وديك القريعه حتى هي حكيتها. هذيك القرعة راني عصرتها من الماء حتى هي حيدت لها النشا ديالها. هذاك النشا راه الا درتوها كتجي مرة حتى هي نعصروها. خيزو ما نعصروش، الا كان شي ما ديالو داك النشا ديالو حتى هو راه حلو ماشي مر. ديك القريعه لا. صافي ضفت ديك العناصر كاملة. هنا زدت 2 بيضات ها هما. هنا غادي نجيب العطريه، عندي العطريه ومازال لي الدقيق. عندي هنايا نص معلقه صغيرة ديال الابزار اللي هو الفلفل الاسود. هنا نص معلقه صغيرة ديال الملحة، الملحة على حسب اللي كيخدم الملحة او الحار او كيبقى اختياري. هنا غادي ندير الدقيق المعلقة الاولى، غنزيد الثانية، غنزيد الثالثة. صافي هنا غادي نخلط العناصر كاملة، ديك البطاطا والخيزو والقرعه والبيض، نحركوهم مزيان. واخا اللي بغى يخدم يدو يخدمها، واللي بغى يدير غير هكا كيخلط بالفرشيطه ولا بالمعلقه. صافي ساليت الخليط ديالي ها هو. هنا جبت الهاجوار، عندي نص بصله وعندي صدر ديال الدجاج، ماشي صدر ديال 2 جهات غير جهة وحده، كيتكلنا غير نص صدر. وعندي 2 فصوص ديال الثومه وداك الطريف ديال الفلفله حمراء. هنا غادي نجيب ديك البصيله وغادي نقطعها على 3 ولا 4 باش تساعدني في الهاشوار. نديرو ديك البصيله هي الاولى، نلوحو عليها طريف الفلفله، طرف ديال الثومه، وهاد الطريف ديال هاد الصدر. نص صدر غادي نقطعو في النص، غير هاد النص في الصدر راه كيعطي كمية كثيرة، كيعطي الخير والبركة. هنا غندير العطريه، هنا عندي العطريه ديال الدجاج هي ديال الكفتة، نص معلقه صغيرة ونص معلقه صغيرة ديال الملحة، وغنزيد نص معلقه ديال الابزار. انا قلت لكم على حسب الذوق كلها وشنو كي العطريه كثر فيها اولا ما كيكثرش. صافي بعد ما طحنت الكفتة راه هي، وجدت الخليط ديال الخضر. عندي شوية الاضاءة ناقصه ديال الكاميرا بعيدة، ما شدش الالوان ديال ديك الخضرة. صافي غادي نخلط هذيك الفلفله. جبت انا داك المول، درت له الزبدة، درت له الدقيق. صافي دابا غادي نكب الخليط، راني فرقته في النص، النص درته في زلافه جبانه صغيرة، وهذاك النص انا كنفرغو. صافي غادي نوزعوه هنايا على داك المول. صافي غادي نساويه على المول كامل. صافي هنا جبت البلاستيكه وغنخوي عليها هذيك الكفتة ديال الدجاج، وغادي نديرها بالمدلك، ساهله ما فيهاش حتى شي صعوبة، دغيا دغيا كتوجد. نتمنى تجربوا هاد الطريقة، راها ساهله. بلا ما نشحروا لا خضرة لا حتى شي حاجة. صافي داك الخضر كنخلطوهم، نديرهم في المحكة كنخلطوهم. صافي كنجيبو عاود ديك الكفيته دغيا كيوجد. صافي هنا غادي نقلب الكفتة في داك المول بسهولة، ما نخافو منها ما حتى شي حاجة. غادي نبسطوها كاملة ديك الكفتة، نبركو عليها تهبط المول ونقادوها. بسهولة كتحيد ديك البلاستيكه بحال اللي داير لها الزيت، وهي ما دايرة لا زيت لا حتى شي حاجة، ما فيها لا طحين لا، كتهزيها كتهز. هنا غادي نزيد داك الخليط اللي مازال غنديرو فوق الكفتة، ساهل دغيا. وغادي ندخلوه للفران، الفران راه شاعلينه على 180. ملي غندخلوها يكون الفران شاعل من الفوق ومن التحت. بغينا نخليوه على حسب الفران، كل الفران ديالو كيفاش داير، اللي بغى يخليه 5 دقائق عليها النار من تحت. هنا صافي ساليت الخليط كامل، ندخلها الفران على 180. صافي انا خرجتها، غنشد داك العود ديال الشوا غادي نتكها مزيان باش ديك الهواء كيخرج، ما داك العرق ما كيبقاش فيها، داك البخار كيخرج. صافي غنردوها غير واحد 3 دقائق ولا ما كاملش، ما داك الفرomاج كيذوب، يلاه كينزل شوية. صافي دخلتها للفران، انا خرجتها. جربوها بالصحة والراحة، ساهله واقتصادية، طية كتوجد. هنا غادي نقطعها، نتوما تشوفوا التقطاع كيفاش بحال اللي كتقطع شي كيكة طيبة من الفوق ومن التحت. راه بنينه ملي كتجربوها وتكون قريبه حداكم، راه شكل واحد اخر ماشي بحال هكا، راه كتبان لي شوية ناقصه، غير التليفون ما كيبينش التصوير مزيان، اما راه واخده حقها. تحطيها للضيوف ولا هادي بوجهك احمر والوليدات. كنا هكا رمضان ديرها في الفطور، ايام الله ديرها في العشاء. فيها داك الخضر، فيها كل شيء مزيان. انا نجربها معكم انتما تشوفوها الهزان كيفاش كتجي، ما كتفرست ما خضرة ما شاده في راسها. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. خلي لي commentaire، ضغطوا على الجرس باش يطلع لكم دائما الجديد. راكم عزاز وكتفرحوني، كنشكركم بزاف، تبارك الله عليكم، تهلاو في ريوسكم، خلينا لكم الراحة. جربوها بالصحة والراحة، راه بنينه. هانتوما جاي الدجاج، ديك الكفتة في الوسط كيفاش جاية، وجاية الخضرة من الفوق ومن تحت.